أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم وحلقة جديدة من برنامجكم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم وحلقة جديدة من برنامجكم. حول هذا الموضوع قال مراسل أخبار الآن تمام حازم إن قوات النظام السوري حول هذا الموضوع قال مراسل أخبار الآن تمام حازم إن قوات النظام السوري حول هذا الموضوع قال مراسل أخبار الآن تمام حازم إن قوات النظام السوري